امي بالله وحلوا الديوان الدجاجتي. تبان لك العتيريز الدجاجة كارقه في سبته والفروج كيبيض في مليليا. زيد لا باقيش. رب الكلاب يهربوا. ولا تيريز وهاد البلاد شتا ما بقى يقعد فيها تا واحد ناري. الله يرزق السلامة وستر مولانا، كلشي تقج وكلشي تخنق وكلشي بق. وهاد الشباب هما راجعين. المهم الاخوان الدراري راهم عقبوا. البلاد هو المغرب. احنا رجعنا. رجعنا. احسن بلاد هو المغرب. احسن بلاد هو المغرب. كونوا 70 درهم. كونوا وكل. ومغربي. وبنادم كلا كوميره ب 10 دراهم الله يطيرني. وكما وقارو 300 ليا. ديما مغرب اسبانيا. يلا صافي. وقارو كيبيعوا ب 1000 فرنك. 1000 فرنك الكارو. 1000 فرنك الكارو. الدراري المبليه وكاع مجليه. واش هادو مشاو يحرقوا ولا مشاو يتكيفوا؟ وانا نمشي سوقي. ها هو زيدو دخلوا. حسن Ici vous êtes chez vous. الناس اللي تيريس اللي كتعرف profiter في le temps وتستغل l'occasion دغيا مشاو للغربه ورجعوا. وانتوما يا الناس اللي عايشين في اسبانيا وفي فرنسا وفي الطاليان شكون كاع بغيتو تعقبوا؟ عامين ونصكم ما بقيناش شفناكم. اخويا امس زوينة بلادي مياش بلادي ومياش بلادي ومياش بلادي ولادك الكوميره 15 درهم. تسكت تقاتلك على الكومير. شوف الشريف مسكين ملي رجع ركع قال لك بلادي وبلادي وبلادي وبلادي. دركا عاد عرفتيها انت بغيتي تخويها وهاد تعقبتي ليها وبت نبت فيها. نتوما فين بغيتو تمشيو تخليونا بحدنا الحرفي؟ من الحدود القريبة ديال السبته من الجهة ديال البحر متابعينا الكرام، فكنا كنشوفوهم ماشيين باتجاه حدود سبته السالبه من الجهة ديال البحر. الان كنشوفوا العكس، يعني كلهم راجعين نحو مدينة الفنيدق. على تيريس الدراري مشاو vacances، مشاو تسولاجاو شوية وبدلوا الجو ورجعوا. 15 درهم كارو 2 الاورو. الحوانت يومين وما سادير. هذا الاخويا تقهر بهم الله. اخويا حسبنا الله ونعم الوكيل مع دوك الناس. 15 يوم وحنا كنتعذبوا لداخل. والله 15 يوم بالله. وبرزقنا برزقنا حنا خسرنا الفلوس هنا ولكن العذاب. برزقهم وحارقين. انتم راه ما مشيتوش حارقين، انتم راكم مشيتو مفوجين. خلعتونا وزعزعتونا والنامستين ما ربحت الاولى. انت خرجتو كبا كبا كيف نحل صربا صربا كيف العجل. فين غاديين؟ اش كاين؟ السبته المحتلين. كلشي يجري كلشي يدردك. والخريطه ديال المملكة المغربية حركوها. شوف هادشي راه ملي طلعوا للشمال داروا الخريطة المايل. كي رجعوا العتيريسي قادوا الميل ويعقبوا عاوتاني لتيط مليل. وهاد الدراري حركوا بينا الكورة الارضية اسيدي. واش ما حسيتوش بالترديك؟ المهم العتيريس الدراري راهم عقبوا عرفوا باللي البلاد الاخوان ما عليها هروب ومدقوقين فيها الوتاد، وتغناو بغنايات بلادي يا زينة البلدان هاد الولاد. بلادي يا زينة البلدان. تا الدراري راه عاد تخنقوا وبغاو يبدلوا الجو. العتيريس مالك ما بغيتيش تفهم؟ احنا داخلين غنسركلوا صراحة والله. ولا تيريس قال لك داخلين يتسركلوا هما تجمعوا 60000 مع 70000 ونصكم ديال البشر وبركوا على الجزري للسبته. الناس ديال السبته تخلعوا كيصعبوا يا جوج وما جوج جاي هاجم عليهم. وانا راه ماشي سوقي. Necesitamos los militares en la calle. No están, estamos solos. No podemos llamar a la policía ni a la Guardia Civil porque no dan abasto. Necesitamos ayuda urgente. شو هاد الصحفية مسكينه جاها الرعب. De verdad, esto es indignante. Yo estoy rodeada, tengo miedo. ¿Cómo no voy a tener miedo? Si tengo ganas hasta de llorar. بلا بنادم هاجم ما يسحب لها شي غزوة. No se puede. Esto no se puede, de verdad. No se puede. Necesitamos Rocío. Callaros. Es que estoy temblando, es que de verdad, esto es para vivirlo. Esto es para vivirlo como mujer, esto es para vivirlo. Vraiment العزيزي، السيدة مخلوعه. تي مالكي؟ ترى خوتنا هذوك مشاو بغاو يرجعوا للبلاد، ياك ديالنا، ياك سبتهم ليليا ديالنا، والصحراء العزيزي رجعناها بالمسيره الخضراء. علاش تسبتهم ليليا ما نرجعوهاش سباحة حره؟ Peut-être ياكو. Esto es una invasión. Han empezado por Ceuta, pero esto es la frontera a España, la frontera a Europa. Hoy ha sido Melilla, mañana será Canarias, pasado será Tarifa. De verdad, es que no hay derecho. هي بقى كتبكي العزيريز مفزوعه، ربي اللي عالم بها. الدراري بقاو لينا كل واحد في خاطره وفي هواجسه، كدور فيه واحد الافكار خبيثه. اش كيقول العزيز؟ قلتها وانا سوقي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا ال reaction ديال الملاوطة اللي جات في وقت متأخر من الليل ولكن فيها خير. ما تنساوش ديروا واحد j'aime الفيديو، اشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس باش ديما يوصلكم أي جديد ملاوط ديالنا ولا تيريس. وما تنساوش كذلك صلوا على رسول الله، ثم صلوا على رسول الله، ثم صلوا على رسول الله عليه طيب الصلاة وأزكى السلام. وكيف العادة كنبغي نشكركم بزاف mucho اوي قبله على التعاليق الزوينين ديالكم اللي كيحفزوني نعترسكم وتيفوني وكيعطيوني الطاقة الايجابية. خالتي الجميله، thanks pro max، thank you for you for me for fight. اخويا ما كاين والو، كاين العذاب وسدوا الحوانت، ما كاين والو. حتى كتشوف الشعب خارج وهذوك ديالهم بغاو يعاودوا لينا. يعني المغرب هو المغرب. المغرب زوين زوين، وتحية الملك. عندك تاكل، ما عندكش تاكل. سمعتي يا تيريس كيقول المثل اللهم قطران بلادي والعسل البلدان. قالت لك المغرب زوين، قالت لك المغرب عندك تاكل ما عندكش تاكل، ما تاكلش تاكل الله لا دقتي تاكل، قال ما تاكلش. الله ينعل. نقول واحد القضيه، المغاربة ولاد الحرام. اعوذ بالله من الشر، طاجين يخرجوا على راسهم، هذا مال وناري. من هذا المنبر على سبته. الله يسعدك. كيف اسبانيا في ملاقه، الحمد لله. انا ما بغيتش نصبر على هذيك الكلمه، ربي سهل عليا. الله يسهل عليك اخويا، الله يصبرك، الله يسهل عليك. ومن بعد ما tenta la chance و la chance qui danse، وربي ما سهلش عليه. انت عاير المغاربة عقب بهذه الصورة التي امامكم. ويومين ولا تم قرعه الماء ما شربتهاش. الفرحة وخا فرحنا بلي مشينا وقلنا الله اكبر صليتي، والله تا الفرحة هي هذه. شتي ها هو فحران، هو صلي هنا، صلي هنا ودير قيام الليل. مشاو تما قال لك صلاو تما وجاو. صلاو في سبتو ورجعوا يتوضاو في الفنايدق. قلبتيني مسخوط وليدي. وكتصحابنا غنلقاو فرشه بالحرير ماشي غير بالورد، كتصحابنا غيستقبلونا وغيرحبوا بينا، ساعة هما بيدهم نصارى تكلحوا علينا. هبيله ديال تيريز، قلت لك السما استقبلونا ويرحبوا بينا. ترى خلعتهم، راه قالوا احتلال. لا لا راه كيسحبوها كيرة، قالوا كون هادي غزوة. قالت لك زيديش لا باقيش. بيدهم شي بقى كيضرب في شي، كيتعاملوا غير مع النساء ما كيتعاملوش حتى مع الشباب. انا بيدي بت غير في ال centro البارح، كنقول لهم بغيت نخرج غير بحالي للمغرب، بغيت نخرج غير بحالي، ما بقيت باغا لا سبته ولا سباليو. شبعت وقنعت. ايوا ici vous êtes chez vous، مرحبا بك في بلادك. زيدوش لا باقيش. بلا ما تطلعوا بنادم يبقى يغامر براسو اخوتي، ساعة حقا كاين ما يدار تما، يبقى بنادم يخولكم على الدماغ ديالكم. والو الدراري والو، على العذاب الكحال سدوا علينا الحوانت تما، بقينا بالجوع، بقينا بالجوع نضيعوا تما، الماء ما يعطيهمكش الشرب قسما بالله، والعنصريه ما حرقوا الجروه العتيريس، العتيريس العتيريس. صوت الوالدين داك اللي ما مشيتي للطلاويط كيسحب ليا تزتي تخليني وحداني. شتي حرقوا الجروه، الجروه مسكينه جا اكتئاب حاد، حنت باءت المحاولة بالفشل شال شال. راني في السبته، في السبته راه بخير الحمد لله. تحياتي ليكم، تحية للدراري ولاد واتزم ولاد دار الدو واحد واحد. بحال هاد النوع العتيريس هو اللي كيبين العجل. قال لك تحية للدراري ديال واتزم دار الضو ديال الضو. دابا هادو الدراري ديال واتزم غيشوفوا تما في السبته لداخل كلشي غينوض يبرك على الجري. مع يوصلوا هما يكونوا عقبوه هو، وتا شي حاجة ما قداوها على الاكتضاد داد. واتزم واو. شنو اللي خليك مثلا غامرتي براسك وجيتي؟ البلاد ما عطياني شي مرة والو، ما فهمتي. بلاد ما عاطياش. ايوا عطيها حتى شي حاجة لما كانش البلاد عاطياك. ما لقيتي ما تعطيها، تعطيها اتساع، باغي تبعد منها عطيها شي حاجة، كون مبدع. جينا تعذبنا تكرفسنا ديال بصح. المهم الخوت ديروا معنا شي حل، بنادم تسطى، بنادم هرب ليه، بنادم باغي يمشي عباد الله. مسكينه باقا صغيرة ومادة يدير الحنة بحال هادي. مات زمان 1976 كانت الدريه تجلس في دار دارهم، دار باها ودار امها، وتسنى مشمومه محمومه شندقوره ديالها. هي باقا في مقتبل العمر، اللي ترقدتي انا مع من داوي تتوقف معنا شوية، باقا في مقتبل العمر وطاجه. بيعوهم الاوهام. دابا حنا ما بغينا والو، دابا حنا بغينا نبقاو في البلاد، بغينا نبقاو هنا. وفر لي شي حاجة نخدم فيها، يلا. واش انا نخدم ب 60 درهم ولا 80 درهم؟ 3000 درهم، 3000 درهم، 3000 درهم اش دير لي انا؟ نعطي منها للدار، ناخذ من انا، نشري منها انا، نتزوج، ندير شنو غندير بها 3000 درهم؟ 3000 درهم راه تقدر تشري بها الدجاج وتقرقو، والدجاج ملي غيقرق غيخرج الفلالس، والفلالس غادي يكبروا وغتبيع الدجاج وغيبقاو عندك الفلالس، والفلالس غيوليو دجاج، والدجاج غادي يكبر الفلالس وطيحوا الفلالس و فلسطين يا مسخوط الوالدين. المهم دير بها شي مشروع، بدا عطا ما دير. بحال مثلا par exemple خلانا زيد السبليون بوريخين بلون، تقدر ديك 60000 ريال هي 3000 درهم تشري بها هادشي، تفوج مع راسك وتعلق لهاد الشريف هذا اللي بارك يركز كاع ما مسوق. هما على هذا مثال واحد 60000 ريال تعلق عليه، ها تدوي علق لي 60000 ريال وراه غيرجع لك الصرف. داوي معاك انت. والله الا الدراري غادي خارجين ومخلينا هاد النشاط فين غتلقاه؟ تلقاه في سبته، تلقاه في مليليه، تلقاه عندنا هنا. امال هذا اللي ما مشى يحرق، يخلي النشاط ولا danse la danse كي هاوس، او يمشي للبلاد la France. الدراري مزيان ملي عقبتو راه شاخده شهرات وعراسات. الله ولا ما داك العتريس كره ضرب شي بوديزون نصكم ديال المرنيقه او لا يشطح بالمقلوب. كلشي جاي على هدى. كلشي جاي على هدى، كاع الحاضرين والحاضرين اللي حاضرين في هذاك المكان جايين على قبل ديك الشطيحه هدى. شطيحه. هدى ما جابش حوزة ما عندناش على السبب. ما عرفتش قال لك على السبب. ايوا سيدي peut-être ان هدى تكون حرقت. peut-être ياكو. ولكن الحمد لله الاخوات اللي كانوا حاضرين كلهم في المستوى العالي. c'est-à-dire ما كايناش هدى، كاينين صاحبة الهدهدات. قال لك كانوا الاخوات في المستوى العالي. bac plus douze فوكس. وانا نمشي سوقي. شكرا جزيلا. مرة اخرى تصفيقة الاحوزار. تبارك الله عليكم. شكرا احوزار. والله الا مخلينا المهرجانات والنشاط في البلاد يا سيدي، والخبزه ب 10 ريال وباكية ديال الكارو وقيلا ب 140 ريال، وكل شيء عندنا رخيص، واللحم بلاش، دجاج ولا هو عيط لك على المدجاج يقول لك تعالى كولني قوقو. خير موجود في البلاد، خاصنا واحد شوية ديال التركيز. حنا كنا كنتسناو خوتنا الجالية المغربية المقيمه بالخارج تجي ونديرو ديك العملية ديال مرحبا، حتى تفاجئنا العتيريس بعملية المهربه. اما كاينه حتى سروالك وبرك عشري فين غادي؟ ليبيا. تما فين كانوا حارقين الناري؟ سيبيا. سيبيا. كلامار كروفيت تشهيت. نوض نتعشى. اخواني اخواتي، طاب العشاء، قولوا لي بالصحة. انا ما قلتش لكم الاخوان حق راه كان عندي عيد ميلود، عيد ميلاد، عيد نهار اللي تزدت فيه 30 في شهر 7 ايلول يوليوز، مع عيد العرش، وانا كاع ما في راسي. ويمتي بديت نخرف. تا معيط ليا الجوشه اليوم الصباح، كان مقطوع ليها ال connexion، قالت لي سنة حلوة يا جميل. عاد استفقدت بان راه كان عندي عيد ميلاد، عيد ميلاد نهار 30 مع عيد العرش، نهار اللي هربوا فيه الدراري. قولوا لي سنة حلوة يا جميل. اتمنى في الله انكم تكونوا استفدتوا من هذا الموضوع الذي لا استفادة فيه، ما عدا ضحكتوا زنزنتوا شوية مع اخوكم زنزن. كان معكم مزنزنكم والذي يزنزنكم، والسلام عليكم. كاين الصعد وتزمتنا وعرقنا.